عندي هاي السيارة لكزس اي اس موديل 2025. تعرضت لحادث بسيط وطلع ايرباج الكبوت. طبعا يتم البرمجة بدون فك ديكورات للحفاظ على ضمان الوكيل. إصلاح المفصلات بدون فك المسامير للحفاظ على قيمة المركبة. إعادة وزن الكبوت إلى وضع الوكالة بدون تبديل المفصلات. إسباب عدم تبديل المفصلات لتجنب خسارة قيمة المركبة عند البيع بسبب فك مسامير الكبوت.